انتبه أن تتحول إلى واعظ. يعني أنا أخشى عليك أن تصبح واعظ، لأن المسألة ببساطة أصبحت تصنيف. في مفكرين ونخب وناس فاهمة، وفي شوية ناس مساكين على قد حالهم وعاظ، والخير عندك مع أي فريق تحب تكون. هذه النصيحة قرأتها قبل فترة لشخص ينصح بها شخص آخر. طبعا الفكرة ظل في رأسي ورجعت أبحث إيش يعني واعظ؟ من هو هذا الواعظ المسكين؟ خلونا نشوف مثلا قيمته في القرآن. يعني كوننا مسلمين، القرآن هو الميزان الذي تقاس به الأمور، نعرف الصح من الخطأ. الله يقول: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. في آية أخرى: وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إني أعظك أن تكون من الجاهلين ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. ما لم يتواصى الناس بقيم الحق والصلاح فهم يعيشون نوعا من الخسران والتيه، تنهار مجتمعات وتفسد حين يغيب النصح والإرشاد والوعظ. يعني كم نحن مدينون لمنبه التلفون مثلا حين يذكرك بمواعيدك اليومية، دوام، زيارة دكتور، إنجاز مهمة، موعد مع صديق. هذا الواعظ يقوم مقام المنبه، أخذ على كاهله مسؤولية تذكيرنا بالله وما يقربنا إليه من عبادات وسلوكيات وقيم تهذب المجتمع، فلماذا يرى له بعضنا بنظرة قاصرة؟ هذا سلوك الأنبياء، بل وظيفتهم ودورهم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله. وفي آية أخرى تبين لك كيف أن الاستجابة للوعظ تمنح صاحبها صفة الإيمان: ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. طيب، عرفنا الآن قيمة الوعظ عند الله. في الجانب المقابل، من يسخر من الوعظ ويقلل من أهميته؟ قوم عاد عندما كذبوا هود عليه السلام قالوا له: سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. وفي موضع آخر يحتاج فعلا وقفة، يقول الله: إنه كان فريق من عبادي يقولوا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. فلما تنظر للخطاب الوعظي بدونية وتقلل من شأن أهله، مش ذكاء ولا فهم عميق للحياة وما ينفع لها. ميزان الله هو من يميز المهم من غير المهم. أحيانا ما يدفع الإنسان للسخرية هو استهانته أو اعتياد سماعها من الناس. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ليس من الضروري أن نحتقر شيئا عظمه ديننا حتى نظهر بشكل أكثر مدنية وتحضر. ما المانع أن نتحضر ونتعلم العلوم ونتعظ بما يذكرنا بالله؟